السلام عليكم وحفيدون ديالي. قبل هاد النهار اللي كتشوفوني في هاد لاكار، صاحبتي عرضات عليا نمشي معاها لحسيمة، وجاتني من جنة وناس. صراحة أنا عمرني ما شفت الحسيمة، وبغيت ندير اكتيفيتي أخرى في حياتي. وديت معايا صديقتي لي هي البوسيط ديالي والباكاج ديالي، وقلت بسم الله ضروري أنا ندي جوج سيكال، معرفت علاش مي ضروري جوج سيكال. وهنا طلعت القطار معرفتش كي درت لها. مهم الله سبحانه وتعالى كيعاون. ها الباكاج ديالو كما قلت لكم مفكاش. هنا وصلت للكار، ما كانش عندي الامكانيه نصور بزاف اللقطات، ولكن علاش كندير لكم هاد الفلوقات باش نقول لكم ما كاينه حتى شي حاجه مستحيله، حتى شي حاجة مستحيلة. وكون أكيد مادام ربي خلقك في هاد الأرض اللي عندك رسالة ديالك وعندك المهمة ديالك في هاد الأرض، وما تقولش لا عندي ابتلاء أو لا عندي امتحان ما نقدرش نعيش الحياة بحال كافة الناس. لا، ربي سبحانه وتعالى عطاك حقك في الحياة، والكمال لله سبحانه وتعالى. أو أخيرا جا الفطور الشمالي في جبهة عجبتني بزاف. واحد المكان ما شاء الله. تقولوا لي يا خولة علاش دايره الباي في الكاس ديال الاتاي؟ نقول لكم حيت خولة ما كتقدرش تهز الكاس بيديها، اذا خاصني الوسائل اللي تجي معايا، اللي تجي مع الحالة ديال خولة. وهادشي ما كيخلينيش أو نستعر من الحالة ديالي، بالعكس كيخليني فخورة براسي وفخورة بالعظمة ديال الله سبحانه وتعالى والخلق ديال الله سبحانه وتعالى والمشيئة ديال الله سبحانه وتعالى. الحمد لله على كل حال، والحمد لله على كل حال. نتقبلوا راسنا كيما حنا. ما تصوروش حيت فرحانة بالحسيمة، ومن أجمل الأماكن اللي شفتو في حياتي. ما شاء الله على بلادنا، ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله بلادنا زوينة بزاف صراحة، ما شاء الله تبارك الرحمن. كتحس بواحد الطاقة، وأي واحد جاتو شي فرصة ما يخليهاش ما بين ايديه، ما يقولش تا مرة أخرى الفرصة راه ما كتعوضش، يجا بسم الله ما يديهاش في الناس. كيفاش كتشوفو مادام كيدير الحاجة ما كدرش الله وما كدرش الآخرين. أنا عندي بزاف أصدقاء كيعانيو من الابتلاء وكيخافو من نظرة الآخرين، اش يقولوا عليهم الآخرين. يقولوا لي بغاو مادام انت غادي بما يرضي الله، مادام انت ما كديرش حاجة كتعصي الله، غير كتفرح راسك وكتعيش الحياة كيف ما هي فقط. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع لك يا بلدي وأفضل دايما. وهنا قررت ندير الغطس، ما كنحسب، وبزاف الناس بزاوي كانوا معنا وهبطوا من شافوني هبطت وزعموا. صراحة كانت تجربة رائعة بزاف. ما كنبغي حتى حاجة دوز عليا، ما كنبغي حتى حاجة تنقص عليا بسبب المرض ديالي او الابتلاء ديالي. كنقول قادرة ندير كلشي الحمد لله، وعجبني الحال بزاف. وتحية لهاد الأخ اللي هبط معايا، صراحة عجبني الحال بزاف. حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع لك يا بلدي وأفضل دايما. وكنت باركة وقررت نهبط البحر. هنا كنت طالعة من البحر، صراحة عجبني الجو بزاف بزاف بزاف، وهبطت البحر. قدرت نهبط البحر صراحة الأعماق. ما كنحكمش واش كنعوم بجيلي ولا ما كنعومش، المهم أنا كنستمتع. واخا كنعوم بجيني ديال العومان، ولكن كنستمتع وكنعيش اللحظة كما هي. الحمد لله كانت رحلة رائعة جدا، كان كلشي فيها مزيان، الناس فيها مزيانين. الحسيمة من أطيب خلق الله. ودرت هاد الفلوق على قبل الناس اللي ما قادرينش يتصالحوا مع الابتلاء ديالهم، اللي كيخافوا من نظرات الغير. درت هاد الفلوق ليكم، وان شاء الله
وانتي ولا انت راك زوين كيف ما انت ولا عيش حياتك كيف ما عطاها لك الله، والحمد لله على كل حال. وكنبغيكم ونتمنى الفلوق يكون عجبكم، كنبغيكم من كل قلبي. شمس سطعت والجو جميل